عالسلامة يا سي اللي تعدي في الباك واللي عندك تي بي ومازلت ما ريفزتلوش. دونك ركز معايا في الفيديو هذايا باش تنجم تجيب 15 بسهولة تامة. دونك لحظة بالله جاني ميساج. دونك نرجع. تركز معايا في الفيديو هذا وتحل مخك شوية تنجم تجيب 15 بسهولة تامة، وكان تركز شوية أخرى أكثر تولي قادر إنك تجيب الفان بتاعك بسهولة، خاطر السنة برسمي فرصة لا تعوض وكهو. دونك تبعني. دونك نجيو نشوفو لونسي متاعنا اش قال. قالك قلنا 3 تابلو ديتاي entre 8 et 25. هذيا في ورقة الدفوار تحط عليها دورة، خاطر مادام عطاك ما خليكش معناها ليبر تختار انت التاي، عطاك ما بين شنو وشنو، دونك اعرف اللي عليها مينيموم ان بوان الحكاية هذي. دونك نتعداو. قالك لي بروميي تابلو لي نون دي زيليف، معناها التابلو الأول فيه أسامي التلامذة، التابلو الثاني فيه النوتات متاعهم، أو خلينا نردو هذيا مويناتهم خير. لور موين هكا سي فرونسي بيان. باهي التروازيام تابلو فيه قداش من ساعة هما أبسون. اش قالك هنا؟ قالك شاك إتيديون دو أفوار إن سوم دور دي تيت إيكال أ 250. دونك اش معناها؟ قالك معناها كيما نقولو معرفتش يعني كل سيمستر ولا كل تريمستر كل تلميذ لازمو يقرا 250 ساعة، هذاك كيما نقولو تلميذ منضبط، معناها كل ساعة غياب باش تنحالو من 250 هذوما بالنسبة لكل تلميذ. باهي اش قال ثونا هنا؟ قالك سي لي نومبر دور اونتر 240 و 250، معناها راهو تري بيان، معناها راهو محراث التلميذ دايما يغيب الجملة، كانوا ما بين 240 و 200 دونك بيان، كانوا ما بين 200 و 100 متوسط، كانوا تحت ال 100 صاحبي امورك تعبة برا راجع روحك. سينو اكسيلون، شنو السينو؟ السينو هي انه يكون حاضر ال 250 الكل. دونك ريت كي حالك كنا هنا 240 250 وبعدين قالك سينو اكسيلون، هذه اسمها بياج، فخ لازم ما تطيحش فيه، تنوريكم بعدين كيفاش نعملولها. باهي نجيو تو للترافاي ديموندي، نشوفوا احنا ترافاي ديموندي قداش مقسم من واحد، مقسم لخمسة بارتيات. شوف بارتي الاولى قالك سيزير لي تاي دي تابلو عليه دو بوان. دونك انت جست باش تعمل لك البوك اللي مش تخليني ندخل التابلو ما بين 8 و 25 هيك بضمن 12 بونت دوكا. اش قالك بعدين؟ قالك رومبلير لي تروا تابلو، هذوما تروا بوانات معناها على كل تابلو بوان، وانت يكفي انك تعمر التابلو الاول بعدين كوبي كل الاخرين، جست تبدل لي فالور وكاهو. باهي هذوما 5 بوانات في الجيب، معناها لعب وضحك. هو مش نتعداو للصعيب شوية. اش قالك؟ قالك afficher tous les élèves avec un moyen supérieur à 15 et nombre d'heures absent inférieur à 10، معناها التلميذ اللي مويان متاعو أكثر من 15 وغايب أقل من 10 سوايع شو نقول له؟ باش نافيشيه. باهي هذايا على 4 بوان، فنرجعوا الكيستيون اللي من بعده دوني لي مويان جينيرال دي كلاس، المعدل العام للقسم، اللي هي نجمعهم الكل نقسموهم على النومبر دي زيليف اللي هو مش نعطيهولي هذا، ليت قلت لكم عندها دخل. دونك السؤال الأخير قالك دوني لا ريمارك دي بريزونس دي كلاس، ركزوا في هذه دي كلاس مش بور شاك إليف. باهي دي نعطيكم نصيحة عن تجربة، يجيكم دوار كلينيك إنونسي ما تدخلش تخدم تفلح طول، اقرا لينونسي، اقرا الترافاي ديموندي، نحي الورقة عدي كيك دقيقة اثنين وانتي خمم كيف في شنو قريت، ما تمس شيء، لا تمس كلافيه لا سوري لا شيء، خمم وكا هو بعدك دقيقة دقيقتين هذوك خممت فيها، عاود اقرا لينونسي مرة أخرى، وعاود اقرا الترافاي ديموندي، وبعدين ادخل ديريكت اخدم. تقول لي علاش نخسر في الوقت انتي؟ باهي انتي القراءة متاعك الأولى مستحيل ثم مستحيل ثم مستحيل انك معناها تفهم 100% اللي مطلوب منك، هذه حتى ستيف جوبز بيدو ما يعملهاش، فهمت كيفاش؟ فهم حتى انسان في الكره الارضيه يفهم شنو مطلوب منه من اول مره ديريكت. علاش الدقيقتين هذوك؟ الدقيقتين هاكم باش مخك انت ما ستريس لك يحاول يرتاح شويه، دونك يبدا عنده فكره على شنو مش يخدم، اما مازالتك الفكره فيها شويه فلو. دونك في القراءه الثانيه نتاع لينونسي معاها الترافاي ديموندي مش توضح الرؤيه. به نجيو تو السؤال الأول سيزير لي تاي دي تابلو،
اللي هو عليه زوز بوينات. باهي، وكان لاحظتوا في السوم دو بوان نحسبوهم، ترى عندنا 5 بوان لهنا وزيدهم 4 9 ومعاهم 3 اخرين، اظن وصلنا 12 ومعاهم 5 17. تقول لي انت دفوار على 20 3 بوانات اخرين ونمشيو. اش نقول لك وين نمشيو؟ نجيو للباسكال، شنو نعملوا؟ نعطيو اسم مثلا، نقولوا له بروجرام دفوار، نقولوا له يوز وين سي اس تي، نقولوا الفار متاعنا، وقبل الفار مش نستعملوا تابلو إذا نقولوا تايب مش نستعملوها، وبعدين نجي نقولوا له بيجين ونقولوا له اند. ليش هيك؟ ريت الست اسطوره هذوما كتبتهم اللي ما عندهم حتى قيمه، عندهم قيمه كبيره هكا في الدفوار، هذوما ان بوان اللي هي ستركتور جنرال. دونك نجي اني قال لك طابلو 3 طابلو. باهي نرجع تو لي نونسي. طابلو الاول شنو فيه؟ فيه لي نوم. طابلو الثاني لي موين. طابلو الثالث لي نومبر دور كي سون ابسون. دونك عندنا الاول طابلو سترينج فيه دي نوم. طابلو الثاني موين دونك ريال خاطر بالفيرجول. طابلو الثالث نومبر دور ابسونت. ونومبر دور ابسونت تنجم تقول 3 ونص ولا حاجه كيف هكاك، معناها غاب 3 سوايع غاب 4 سوايع، مش غاب 3 سوايع ونص أظن. ما يمشيوش بالنص هون. دونك هذايا انتجر. نرجعوا دونك لباسكال، شو نقول له تايب تاب مثلا ايجال array من 1 لل 25 of string. ونجي كيف نقول له تاب 1 ايجال array من 1 لل 25 of real. ونرجع التابلو الثالث والأخير تاب 2 ايجال array من 1 لل 25 of integer. باهي، تو ديكلارينا لي تابلو وخذينا ان بوان اخر. باهي، باش يبقى لنا تو ان بوان. ان بوان هذاك على شنو مقسم؟ مقسم على ديكلاراسيون دو فاريابل بالصحيح وكهو. وهيك معناها انت كي باش تديكلاري لي فاريابل نتاعك بالصحيح ضمنت ان بوان. دونك هذوما 3 بوان في الجيب هكاكا من غير حتى تعب. دونك نجيو للفاريابل تو. طابلو الاول نسميوه تي تي نون، معناها متاع الاسامي. شنو التيب متاعو؟ التيب متاعو تاب. تو مثلا تي مويان، التيب متاعو تاب 1. وتو تي تي ا بي اس كيما نقولو تي ابسونس حاجة كيف هكاكا، التيب متاعو تاب دي. إيه، بعدين باش ناخدو النومبر مش نومبر ايه صحيح نومبر ديليف. قالك اونتر 8 و 25. دونك خاصنا فاريابل باش نستوكيو فيها الفالور هكا. دونك شنو نقولو؟ الفاريابل هذه ما تنجم تكون كان اونتي. دونك نقولو له لا إله إلا محمد رسول الله. نقولو له end point integer ونجيو ونخدمو. باهي، باش نقولو تو؟ قالك اونتر 8 و 25. مادام فما الكونديسيون هيك اعرف راهو فما بوكل ريبيتي. دونك شنو نقولو له؟ ريبيت. ريبيت شنو؟ ريبيت رايت ln donner les nombres d'élèves. d'élèves donc read ln n. الوقت ايش؟ until. حلو الأقواس متاعنا. الان هذه superior ou égal à 8 وفي نفس الوقت and n inférieur ou égal à 25. باهي، أو هيك يعني اش عملنا تو احنا؟ ضمننا 3 بوان نتاع الحاجات هذوك التقشقيشات كيما نقولوا، وضمننا 2 بوان تاع الكاستيون الاول. تو عندنا 5 من غير مازلنا ما عملنا حتى شيء. باهي، نتعداو للسؤال التالي. قالك رومبلير لي 3 طابلو. اش قلنا؟ الطابلو الاول لي نوم ديليف، بعدين لي مويان، بعدين قداش من ساعة كل تلميذ ابسون فيها. دونك شو نقولوا؟
عندنا احنا طويكا النومبر دي ريبيتيسيون معروف اللي هو الان. دونك باش نستعملوا بوكل فور، نقولوا له فور. باش تستعملوا الفور باش تستعملوا بوكل، دونك حاجتنا بكونتور. الكونتور فاريابل جديد، دونك نجيو ديريكت نديكلاريو ان فيرغول اي. دونك شنو نقولوا؟ فور اي دو بوان ايكال 1 تو ان دو. باهي نجيو نقولوا له بيجين، نقولوا له اند بوان فيرغول. شنو نقولوا؟ نقولوا رايت لين donner les noms d'élèves numéro I. باهي بعدها كنقول له ريد لين تي تي نوع عاد تي نوع دي اي. باهي نرجعو نسينا سباكير. دونك هكا نكونوا عمرنا التابلو الأول وضمنا بوان أخرى. نفس التريتمون مش يصير باقي التابلوات، جست نبدلو لي فالور. دونك نجيو نعملو كوبي. دونك نجي للنوع نردها مويان للاب نيميرو كذا وكذا، وهذه نبدلوها تي مويان دي اي. باهي نفس الشيء اللي نقولو دوني لي نومبر دور absente إن شاء الله تكون فرنساويتي صحيحة ديليف نيميرو اي، وتولي هذه تي أبي إس دي إي. دونك هكا كملنا الكيستيون الثاني وضمنا 3 بوان أخرين. دونك شو ولا عندنا؟ تو وصلنا ل 8 بوان في الدفوار ومازلنا ما دخلناش في الصعيب. عندنا تو 8 مضمنين احنا في الدفوار. باهي تو نجيو شنو طالب منا الكيستيون الثالث اللي هو على 4 بوان. معناها 4 بوان نجيبو الكيستيون راهي صحيح نضمنو عشرتنا وفوقها زيادة 2 بوان. باهي اش قالك؟ قالك afficher tous les élèves avec un moyen supérieur à 15 et nombre d'heures absentes inférieur à 10. دونك اش معناها؟ باش نعملو باركور. احنا كل ما نلقاو تلميذ توفر فيه الشروط هذه مش نفيشيوه. دونك باش نجيو باش نعملو كالعادة باركور على لي تابلو. باش نقولو له فور اي دو بوان ايكال 1 تو ان دو. باهي اش باش يعمل توا؟ ركزوا معايا. باهي باش نقولو له باش نستعملو بوكل اف تي موان témoin DI supérieur à 15. باهي هذه الكونديسيون الأولى. and فرض وقت تي شنو سميناها الطابلو نتاع الابسونس تي ابس تي ابي اس دي اي inférieur à 10. نورمالمون قال 10 هو اي inférieur à 10. دونك نحطوهم زوز فرض قوس رقم كونديسيون واحدة كاملة. if كذا وكذا then شو باش نعملو؟ then right لين شو نقولو l'élève ونعملو هكا ونعملو اسباس تي نون تي نون دي اي virgule et un excellent élève car il a نعملو virgule هكا بعدين فيرجول شو نقولو المويان نتاعو تي موي دي اي et était absent virgule T ABS DI virgule H. باهي نجم تتفرج تقول شبيه هذايا قاعد يعقد فيها وميساج طويل وعريض. نقول لك كل ما كان البروجرام نتاعك يقدم ريزلتا خير كل ما كان النوت نتاعك احسن. باهي قول لي كيفاش؟ نقول لك
نجم انت وزميلك تفسكيو مع بعضك، واوكي انت حر معاك واني مع الفوسكة، فضلك عليك. باهي افترضوا عندكم نفس الحكاية ونفس البروجرام، نفس الباز نتاع البروجرام، انت خليته كيما هو، بار كونتر صاحبك عمل فيه عفس وزاد فيه فازات كيما ميساج هذا تحفون. اني كنت نجم نخليه رايت الين تينون دي اي وكهو، اما اني حبيت نزيدوا الميساج هذا الكل باش نزيد نوضح للمستهلك ولا المستعمل اللي نحب نوصل له. باهي بعدين تجي انت في النوت تلقى روحك انت جايب 19 وهو جايب 20، تمشي للبروف تقول له علاش. تفهم فيا، تمشي للبروف تقول له علاش رانا خادمين نفس الخدمه. في الحاله هذه يعديك على مجلس تقول لك بعدين تفصلوا من بعض، عمرك ما تعملها. شنو انت باش تضمن اللي عندك احسن نوت؟ دونك لازم بروجرامك يكون سبيسيال، خاطر انه معناها اكزرسيس تجيبوه صحيح probability نتاعها قويه ذي في الكلاس، اما انه انت تجيب خدمه كيف هكا افيشاج مزيان وكل، هذه هي الحاجه الصعيبه. ومعناها ومش العباد الكل تجيبها كيف كيف، خاطر كل واحد سبحان ربي معناها هو مخه كل واحد وابداعه. دونك حاول انت تكون مبدع لماكس بالاخص في الاكزامان تي بي. دونك كملنا من هكا. اش عملنا احنا تو ضمننا 4 بوان اخرين، دونك عندنا تو 12. باهي تو دوني لي مويان جينيرال دي كلاس، هذه نتصور خدمت حاجه كيف انا في الفيديوهات اللي قبل. باهي مويان جينيرال دي كلاس باش نحتاجو تو احنا فاريابل جديده. فاريابل جديده مثلا نسميوها اس مثلا. اس شنو مش يكون في وسطها؟ مش يكون في وسطها حاجات دي تيب ريال، خاطر لي مويان ريال. دونك باش نعمل باش نجيو نعملو بوكل فور اخرى، نقولو فور اي دو بوان ايكال 1 2 ان 2. اش باش يعمل؟ باش نقولولو اي حاجه نسينا معملناش انيسياليزاسيون للاس، نحطوها بار ديفو اللي هي تساوي تساوي زيرو فارغة، معناها ما فيها حتى مويان. مع كل باركور مع كل تقديمة في التابلو يتزاد لها المويان اللي حاجتنا بيه. اس رسوا اس تقديمة بلس تي موي تي اي. باهي كملنا من هيك. دونك باش نعمل باش نجيو نطلعوا له ميساج نقولوا له رايت تيلين لي مويان جينيرال دو كلاس اي، ونعملوا هيك فيرجول باش نقولوا له اس سور ان. قول لي علاش اس سور ان؟ خاطر اس هو فيه السوم نتاع الموينات الكل، والان هي النومبر ديليف في الكلاس. دونك المجموع هو عدد أو مجموع المعدلات على عدد التلاميذ. ونزيدوا فازة أخرى باش يطلع لنا افيشاج مزيان، نقولوا له 2.0 2.2، معناها مش افيشي لي جوست زوز شيفروات بعد الفيرجول. دونك كملنا السؤال اللي من بعده، وهيك نكونوا حصلنا 15 بونتو. تو عندنا 15 بالضحك واللعب. تو قعدت لنا هذه 5 بوان هذوما، قالك دوني لا ريمارك دي بريزونس دو كلاس. ايش تعمل انت؟ قلنا احنا مش قلنا كل تلميذ لازم يكون حاضر 250 ساعة؟ مش عندنا من تلميذ، احنا عندنا اونتر 8 و 25 اللي حطيناه في فالور في فاريابل، سامحني، في فاريابل اسمها ان. دونك باش نعملوا احنا؟ نجيو الان هذيك نضربوها في 250. دونك عندنا 8 تلامذة، النومبر دور اللي هما يكونوا كل حاضرين وهو 8 في 250. باهي 8 في 250 يطلعوا لنا هذاك. بعدين نجيو النومبر دور اللي حاضرين التلامذة في الحقيقة، نجمعوه ونطرحوا الفارق ونشوفوا قداش عندنا بالضبط. دونك شو باش نعملوا احنا؟ باش نجيو باش نقولوا كالعادة، باش نقولوا for i de point égale à 1 2 n 2. juste من بعده هذه شوية i de point égale à 1 2 n 2. باهي باش نجيبو تو احنا حاجتنا بفاريابل أخرى اللي هي حاجتي تكون التيب متاعها اونتي. دونك اونتي نجيو نعطيو فاريابل مثلا نسميوها mbr مثلا. باهي كيما قلنا كالعادة mbr نعملو initialisation mbr le point égale à 0، ونجيو هنا نقولو mbr
بوان إيكال ام بي ار القديمة بلس شنو بلس تي أ بي اس دي إي. باهي هيك مش يوريني شو اسمه النومبر متاع الأور الحاضرين لا الأبسون يكون هيك عند التلامذة معناها نجم يكون مثلا خلينا نحلو البينت خلينا نفهمكم أكثر. بينت بفورم أعطيني هيك مثلا ب دونك عندنا 1 2 3 4 5 إليف ب هذايا غاب 5 سوايع، هذا غاب 7 سوايع، هذا غاب 32 ساعة، هذايا خلاه غاب 125 ساعة، وهذايا ما غابش حتى ساعة. عرفتوه كي في الطاولة الأولى وكي البروف ينسى ما عطاكمش خدمة يقول لهم سير بالله يعطينا هذاك هو. دونك باش نجيو نجمعو باهي عندنا 125 وخمسة 130 130 ونزيدوهم 7 137 ونزيدوهم 2 139 ونزيدوهم 30 169 ساعة غايبينهم 5 من الناس اللي هو نورمالمون يكون هذا عنده 250 ساعة كيف 250 لهذا 250 لهذا كيف الكات والسانك. دونك هذوما النومبر دور نورمالمون كل حد يكون حاضرهم. خلينا نبدل الكولور. ليه كي نجيو نجمعوهم احنا عندنا 500 و500 1250 ساعة يكونوا قارينهم مع بعضهم الكل 1250 ساعة. قداش قلنا غابوا من ساعة في الموضوع؟ غابوا 169. دونك شنو نجيو نعملوا احنا؟ شنو نجيو نعملوا 1250 إلا 139 هيك حصرا كان المات سهل. ليه نجيو نعملوا بالخط حصر على الطفولة. دونك 1250 إلا 139 والله ما عرفش نحسب برشا يعني. بليز 1250 إلا 139 يطلع 1111. باهي خلينا نخليوها غادي. شنو يطلعوا لنا دونك لهني؟ يطلعوا لنا 1111 ساعة 1111 سبحان ربي. يطلعوا لنا 1111 حضروها 5 تلامذة مع بعضنا. دونك احنا باش نعرفوا النومبر كيما نقولوا المويان تاع الابسونس في الكلاس نعملوا 1111 على 5 تلامذة. شنو طلعوا لنا؟ طلعوا لنا 2 احنا في الحالة هذه ايش حشنا؟ حشنا شو اسمه اونتي. باهي حشنا بونتي اللي هو 2.2 فانا كاتيجوري تجي ما بين 240 و 202 وبين ال 200. دونك شو نقولوا الملاحظة بيان. باهي دونك شنو هو التريتمون اللي عملناه احنا في البينت؟ يعني باش نجيو باش ناخدو قداش من ساعة غاب كل تلميذ، نحطو قداش من ساعة نورمالمون يحضروها، نسترحوهم من بعضهم ونقسموهم على النومبر ديليف. ان شاء الله تكون الفكرة واضحة. نجيو نبراتيو كيها. دونك كي حملت لهنا كي عندي النومبر دابسونس توتال نتاع الان إليف. دونك باش نعمل يعني تو باش نجي نعمل فاريابل أخرى نسميها مثلا نسميها سي مثلا، ولا برا نقولو خلي السي تكون ريال قصدك الفيرجول باهي سي تكون ريال. دونك باش نعملو نقولو سي دو بوان إيكال سي دو بوان إيكال إلا لا نوصل له. باهي عندنا الام بي ار هذاكا نقولو n fois 250 moins MBR sur n. فهمتوني توا؟
1 point à distance 50. دونك جوست باش نعملو أقواس باش ما يدخلش بعض البروجرام تولي حسبتنا غلطة. باهي دونك نجيك هيك باهي. واش باش نعملو إحنا؟ نورمالمون حسب ما نتفكر قبل تقريبا فما فونكسيون ترد لي شو اسمه الريال ترجحولي اونتي تقريبا اسمها ترانك. ترى خلينا نجربو والله كل ساعة نعملو له كومنتير. خلينا نجربو ترانك صحيح على مازلت نتفكرها بالكدا ولا خاطر عندي تو 3 سنين تقريبا مستعملتش باسكال. دونك لا مش بروجرام غادي نجيو هيك. دونك نقولولو ترانك رايت الين ترانك حاجة هكاكا رايت الين. راهو حاجة شك فيه اعمل كومنتير الباقي وثبت منها عادي. راه ما فيهاش حشمة فهمت. ترانكاتور 12.5 مثلا ونجيو تراه نجربو نعطيو اسم بالطبيعة. حاجة نسيت نقولها لكمش رد بالك متنساو انكم تسجلوا خدمتكم. راه خاطر البيسيات فيكس في الليسي وتقص الضوء في اي لحظة ومشات خدمتكم. دونك ماذا بيك كل دقيقة تك كنترول اس سجل على روحك. دونك نجيو نسجلو واش تسجلو على البيرو هنا نسميه مثلا devoir نقولو enregistrer. باهي قالك عندك غلط وي باهي هذه بوان فيرغول. دونك اكزيكوتي دونك اهو مريقلين مال ترونكاتور هي ترجع لك البارتي اونتيير من عند ان ريال. باهي دونك نرجعو لخدمتنا جونا باهي مريقلين. دونك باش نعملو ريبيت هذه نحيوها هكا وهذه نحيوها. باهي باش نعملو تو احنا نجيو تو باش نستعملو السيلون اللي هي الكيس. نورمالمون نقولولو كيس ترانك سي دو. باهي دو واش باش نعملو سيدي باش نقولولو شو هما الانترفال اللي عندنا 240 و 200. باهي دونك نقولولو 240 250. باهي شنو هي الطريقة اللي قلت لكم عليها بكري؟ قالك 240 250 سينون اكسيلون. لأني الانترفال هذا في الحقيقة ماهوش 240 250 هو في الحقيقة 240 249. فهمت؟ هاك علاش نقولك تري بيان. خاطر كان باش تقولو 250 واش تحط معناها فرد انترفال معناها كلي غايب حتى ساعة كلي غايب 9 سوايع معناها بالضبط مش ياخذ زوز تري بيان. اور هو اللي ما غايب حتى ساعة نقولو الاكسيلون. باهي دونك نجيو نرجعو سيدي شو نقولو 240 انترفال 249 دو بوان رايت الين تري بيان بون كلاس. باهي اللي من بعده 239 والانترفال قداش طلب علينا 200 رايت الين بيان كلاس بي معرفش شنو هي الكلمة متعرفش كيفاش نكتبها بالانجلي خير. كان امبروف معناها في إمكانك إنك تحسن. باهي الانترفال اللي من بعده اللي هو 199 دو بوان قداش طلب علينا 199 100. باهي 199 100 نقولوا أمورك تعبة يا صاحبي. لا مش اللي عاد 240 200 بيان بعدين 199 100 مويان. وي مويان دونك نجيو هني 199 100 رايت الين مويان بلس مويان. باهي تو 99.0 رايت الين كلاسيك تعب
يس فيش تكتبوا هيك بالدرس على الدفوار تسافروا ديريكت راه. باهي توا باش نجيو للسي نعرفش إلس هي ولا ديفولت. إلس خدمة طيب باهي. إلس شو نقولوا له رايت لين اكسلون كونتينيو مثلا. نجيو نقولوا له ان ونجيو للبروجرام بتاعنا نورمالمون نكونوا كملنا. نشوفوا عنا شي أغلاط تو نصلحوهم. باهي اش قالك؟ قالك اوف ميدو وي فول دو تولي اوف غلطة مطبعية. باهي شنو طلب منه؟ قالك هاي رينج ليميت انفيريور رو رينج ليميت. باهي شنو يقصد به هي؟ 203. وي بالعكس نورمالمون هيك. دونك تكون الميتين لهني تكون 239 لهني. باهي نفس الحكاية دونك مية ومية تسعة وتسعين وهذي كيف تولي 0 99. دونك نجربو ترى قالك أعطيني نومبر دي زيليف. نجربو تو خدمتنا الأولى نعطيو 3. قالك عاود أعطيني نومبر دي زيليف مقبلاش نعطيو 26 كيف مقبلاش نعطيو 8 قبلها. باهي أعطيني اسم الإليف الأول نعطيو محمد، أحمد، علي، صالح، عيسى، نرمين، سهى ومنى. باهي قالك أعطيني المويان دي ليفل نعطيو 12 12 15 8 17 19 14 17 أخرى و 16. باهي قالك أعطيني نومبر دو أبسون ديليف 1 2 4 8 4 9 7 125 و 65. باهي شوف اش قالك. قالك l'élève صالح est un excellent élève car il a 17 moyens et est absent 4 heures. والélève عيسى كيف عنده 19 moyens وabsent 9 heures. باهي نجيو نثبتو احنا في الموينات الاخرين اللي عنا. دونك واش عنا من مويان بالرسمي؟ باهي نو المويان باهي كرني باش نصلحو باش لافيشاج نردوه مزيان شوية. دونك المويان ديليف عنا 12. باهي عنا 15 الثاني، عنا الثاني الرابع والخامس والسابع والثامن. الثاني الرابع والخامس والسابع. الثاني والرابع والخامس والسابع. باهي راح نقصقو احنا الخامس 5 19. عرفت كيفاش خلينا نقصو في الكلام ذا باش نثبتو خدمتنا صحيحة ولا. دونك هذه نردوها 3. باهي ونجيو بعد ما نكملو هيكي نعملو رايت الين هكا وبعدين هكا. باهي كنترول سي كنترول سي كنترول سي. باهي بعدين نجيو هذي هكا تينون دي اي وهذي كيف 2.0 2.2. باهي عن الموين جينيرال كذا وكذا. بعدين شو نجيو نقولولو رايت الين nombre de présente virgule 5
سي. باهي. باهي. دونك نجيو توا نجربو. نومبر ديليف نعطيو 3 مريك دوني عندنا أحمد، عندنا مريم، وعندنا صالح. باهي. المويان عندنا صالح، عندنا الأول جاب 19، الثاني جاب 15 والثالث جاب 12. باهي. الأول 11 ساعة غايب، والثاني 8 سوايع هكا هو، والثالث ما غاب حتى ساعة. باهي. دونك شعمل؟ قالك المويان جينيرال اي 15.33. دونك شعمل؟ عندنا أحمد جاب 19 وعنده نومبر 8، بعدين وي 15 8. باهي. 15 الثاني ما قبلوش، سي عنده الحق ما يقبلوش خاطر اني قلت له سوبيريور ا 15. باهي. المويان جينيرال عندك 15 33 كاو 19 بلس 15 بلس 12 صحيحة. Nombre de représente est 243. Très bien, bonne classe. باهي. نعاودو ترى نجربو. دونك خلينا نقصو في هذا، نحط من ياسر. دونك compile execute مرة ذي نعطيوه 4. باهي. عنا نعطيوه علي، موسى، يوسف، وهارون. باهي. عنا الأول جاب 14 16 17.2 و 19. باهي. غاب 12 غاب 8 غاب 9 وغاب 7 سوايع. دونك موسى تان اكسيلون إليف كار إل أ 16 مويان وغايب 8 سوايع. إليف يوسف كيف 17 20 وغايب 9 سوايع. وإليف هارون حاضر 19 عنده 19 مويان وغايب 7 سوايع. باهي. مويان جينيرال إي 16 55 ما شاء الله كلاس طيارة. ونومبر دو ريبريزونت إي 241. تري بيان بون كلاس. باهي. نعاودو تو نحب نخليه نومبر دو خايب على الآخر. دونك نعطيه 3 إليف. عندنا ام كا و جي. باهي. عندنا 12 18 4 مويان. باهي. الأول غاب 178 ساعة، الثاني غاب 145 ساعة، والثالث غاب 200 ساعة خلاها. دونك مويان جينيرال 11 33. نومبر دو ريبريزونت اي 75. وكلاسك تاع ياسر يا صاحبي. دونك هكا نكونو خذينا 20 في الدفوار. ما نتصورش كانوا صعيب ياسر اللي عملته تو، واي حد ينجم يعاودو يخدم خير منه 15. دونك هذه هي الحكايه كليكا. باش تجيب 20 متاعك في الدفوار جوست كيما قلت لك اقرا نونسي، ارتاح شويه، عاود اقراه، بعدين ادخل وركز مليح، ثبت في لي بياج الموجودين، وربي معاكم وان شاء الله مربوحه. او ريفوار وباي باي.